السلام عليكم. جيت الاخوان، اليوم جيتكم بواحد الفيديو اللي هو كيفاش كيسبنا داك الراقي اللي داير فيها راقي وما عارفش حتى صوره ديال القران، ابو همزه ولا ابو حمزة ولا ابو لهب، وقيلا سميتو ابو لهب، الله اعلم الا كيقولوا ليه ابو لهب. هذاك الاخوان راه غير نصاب. انا كنقول له راك انت نصاب ونصبتي على الناس، وشحال الناس تكليتي رزقهم، وكاين بالدلائل الاخوان، والله العظيم هي هذاك نصاب وبالدلائل الاخوان، وكاين الدليل، وغادي ترقبوا في الفيديو الجاي غادي يكون الدليل لانه الانسان نصاب كيفاش نصب. المهم راكم شفتوا بعض الفيديوهات وشفتوا كيفاش كان كينصب على الناس، وكيفاش اتهمنا حنا وسبنا وعاير الشعب المغربي وعايرنا وقالنا ابناء العاهرات، ومهم حوايج اخرين كيفاش عاير الناس المتابعين ديالو، فهمتي، الناس اللي كينتقدوه بطريقة ايجابية كيف عايرهم الاخوان. المهم تبارك الله عليكم، وغادي نكملوا في الفيديو الاخر اخوتي، وغادي تشوفوا معايا حقيقة ديال ابو لهب. ابو لهب.